اهلا بيكم في حلقه جديده على اليوتيوب، وهنتكلم النهارده عن موضوع خطير جدا وهو الفات بيرنر او حوارق الدهون. اكيد كلنا او اغلبنا سمع عن ناس تتكلم عن حوارق الدهون او الفات بيرنر او الحبايه السحريه اللي تخليك تخس من غير ما تحس او تخليك تخسر وزنك كله من غير اي مجهود، سواء سمعناها في اعلانات بيروجوا لها على التلفزيون او على السوشيال ميديا. بس للاسف في ناس بسيطه بتصدق الكلام ده. خلينا الاول نتفق ان العامل الرئيسي والاساسي في خساره الوزن وانك تخس هو الدايت والنظام الغذائي، انك تكون ماشي على دايت او نظام غذائي في عجز في السعرات عن اللي انت بتحرقه، طبعا بجانب التمرين والرياضه. فانت الاول ركز واهتم انك تمشي على نظام غذائي مناسب ليك، وبعد كده فكر تستخدم اي مكملات غذائيه او ادويه ممكن تساعدك. هنتكلم النهارده عن حوارق الدهون والفات بيرنر. هقول لك اول حاجه ايه هي الفوائد والمكونات اللي فيها اللي تساعدك على حرق الدهون، تاني حاجه اقول لك على اضرارها واللي غالبا بتكون اكتر من فوائدها، تالت حاجه اقول لك الناس اللي ما ينفعش يستخدموها ابدا ويتجنبوها تماما، رابع حاجه لو انت بقى تستخدم فات بيرنر او اوريدي بتستخدمها هديك شويه نصايح تعملهم هيفرقوا معاك جدا. اول حاجه الميكانيزم اوف اكشن او ازاي الفات بيرنر بتشتغل. اول نوع معانا هو السيرموجينيك فات بيرنر، هو بيخليك تحرق دهون عن طريق ان هو بيزود درجه حراره جسمك، بالتالي هيزود من البي ام ار بتاعك او البيزل ميتابوليك ريت معدل الحرق الاساسي، فبالتالي هيساعدك على حرق الدهون. خلي بالك هو بيزود البي ام ار بنسبه من 3 ل 5% بس، هي نسبه بسيطه. يعني لو انت برضو مش ظابط الدايت بتاعك والنظام الغذائي بتاعك مش هيبقى ليه لازمه. زي مثلا لما تجيب جردل ميه مليان بتشيل منه شويه صغيرين وبترجع تملاه تاني اكتر، فمش هيبقى ليه لازمه لو ما عملتش نظام غذائي مظبوط. ومن المواد اللي بتبقى موجوده في السيرموجينيك فات بيرنر اللي هي بتساعد على الحرق، اول حاجه الكافيين، والكافيين اتكلمنا عنه في حلقه كامله في حلقه البري ورك اوت، هحط لك اللينك بتاعها هنا ممكن تسمعها وتيجي تكمل معانا الفيديو ده. تاني ماده موجوده في النوع ده من الفات بيرنر وهي الكابسيسين، دي الماده اللي موجوده في الفلفل الاحمر والشطه، وهي بتساعد على حرق الدهون بطريقه زي الكافيين. هي بتزود الابنفرين والنور ابنفرين، عندك الادرينالين والنور ادرينالين، فيرفعوا من درجه حراره جسمك ويزودوا من البي ام ار، وكمان هيقللوا من الشهيه بتاعتك فيخليك تاكل اقل. ثالث ماده موجوده وهي ماده بيستخلصوها من الشاي الاخضر، برضه بتساعد شويه على حرق الدهون. وفي ماده بتبقى موجوده في معظم الفات بيرنر وهي ال كارنتين، والال كارنتين ده بيساعد في حرق الدهون عن طريق ان الدهون في الجسم تبقى متخزنه في صوره ترايجليسرايدز، لما الجسم بيحرقها تحول لفري فاتي اسيد وجليسرول. الفري فاتي اسيد بعد كده بتروح على الميتوكوندريا، ال كارنتين ده بيساعد في العمليه دي ان هو بياخد الفري فاتي اسيد يوديها على الميتوكوندريا، فبالتالي بيساعد شويه على حرق الدهون، وبرضه جسمك بيصنعه موجود في جسمك بكميه مناسبه فمش محتاج تاخده من بره. تاني نوع معانا وهو الثايرويد ريجوليتور فات بيرنر، وهو فات بيرنر بيعتمد على انه بيرفع هرمون التي سي والتي 4 اللي هو المسؤول عن حرق جسمك، فبالتالي بيساعد شويه على حرق الدهون. بس النوع ده من الفات بيرنر بيبقى ريسكي شويه عشان هو بيلعب على هرمون في جسمك، فيفضل ما تستخدموش لوحدك او من نفسك، يفضل استخدامه تحت اشراف طبي وفي حالات معينه. والنوع الثالث معانا من الفات بيرنر وهو الابيتايت سبريسنت فات بيرنر، ونوع الفات بيرنر ده بيلعب على ان هو بيقلل الشهيه بتاعتك، بالتالي يخليك تاكل اقل فيساعد شويه في حرق الدهون. ومن المواد اللي موجوده فيه بيبقى فيه نسبه سوليبل فايبر الياف عاليه جدا، بالتالي تحسسك بالشبع وبتقلل الشهيه عندك. بيبقى فيه ماده تاني زي ال 5 اتش تي بي، الماده دي بتتحول في جسمك لحاجه اسمها السيروتونين. السيروتونين ده نيورو ترانسميتر او ناقل عصبي بيتحكم في المود والشهيه بتاعتك، وبيقلل شويه من الكريفنج عندك للاكل، فبالتالي هيقلل شويه من الشهيه بتاعتك ويساعد في حرق الدهون. ويبقى في برضه شويه مواد تانية مستخلصه من الشاي الاخضر موجوده في النوع ده. فانت لو خدت بالك من كل الانواع اللي قلناها ان الفات بيرنر مش بتشتغل دايركت على الدهون اللي في جسمك، هي بتشتغل بطريقه اندايركت، ان هي بتعمل وظائف معينه، الوظائف دي بعد كده ليها دور شويه في حرق الدهون. ونيجي بقى للجزء المهم وهو ايه هي اضرار او السايد افكت بتاعه مكملات حرق الدهون او الفات بيرنر. مبدئيا كده يا معلم، الفات بيرنر او حرق الدهون not approved من ال FDA، ومعظم الابحاث بتقول لك انك مش بتاخد صوره كامله عن المواد اللي موجوده جوه السبلمنت ده، ويبقى فيه مواد كتير موجوده جوه المكمل مش مكتوبه على الليبل من بره. فعشان كده من ضمن اضرارها واحد بتعمل الرجيك رياكشن، ممكن جسمك يعمل عليه حساسيه عاليه جدا طبعا من المواد اللي فيها والمواد اللي مش مكتوبه. تاني حاجه بتعمل دايجيشن بروبلم، مشاكل في الجهاز الهضمي والهضم عندك. تالت حاجه ويت جين ريلابس، يعني ممكن تستخدمها فتره تجيب معاك نتيجه وزنك يخس شويه، اول ما تيجي توقفها وزنك يرجع تاني اكتر من الاول. رابع حاجه ممكن تعمل انسومنيا او ارق طبعا من كميه الكافيين العاليه اللي فيها. خامس حاجه ممكن تعمل ديهايدريشن او جفاف. سادس حاجه ممكن تعمل ادكشن، بيبقى فيها مواد معينه تخلي جسمك يعمل عليها ادمان.
سبب حاجه الدراج انتر اكشن بتاعها عالي قوي، يعني خلي بالك جدا لو بتستخدمها مع اي ادويه تاني او اي مكملات تاني. عشان كده يفضل ما تستخدمهاش لوحدك مع نفسك، يفضل تبقى تحت اشراف طبي. ونيجي بعد كده لنقطه الناس اللي ما ينفعش يستخدموا فات بيرنر نهائي. اول حاجه لو حد بيعاني من مرض ارتفاع ضغط الدم. تاني حاجه لو حد عنده مشكله في القلب او الاوعيه الدمويه. تالت حاجه لو حد عنده مشاكل في الكبد او الكلى. رابع حاجه لو واحده بريجننت او واحده حامل. خامس حاجه لو واحده بريست فيدنج او واحده في فتره رضاعه. سادس حاجه لو حد عنده انيميا. سبق حاجه لو حد سنه كبير جدا او حد سنه صغير جدا تحت 18. الاشخاص دي ما يفضلش تماما يستخدموا اي فات بيرنر. لو انت بقى مش من الناس دي وبتستخدم فات بيرنر او عايز تستخدمه، هقول لك على نصايح تعملها وانت بتستخدمه هيحسنوا النتيجه بتاعته ويقللوا من السايد افكت. اول حاجه لازم تكون حاطط تارجت او هدف ليك وانت بتخس، وتكون ماشي على نظام غذائي محسوب وفي عجز في السعرات وانت بتستخدم الفات بيرنر. ما ينفعش تستخدمه كده وتكون بتاكل عشوائي، مش هتحس باي فرق. تاني حاجه انك تعمل سايكل للفات بيرنر. من افضل الطرق اللي ممكن تعملها وانت بتستخدم الفات بيرنر انك ما تستخدموش على طول. يعني مثلا استخدمته فتره شهر، ممكن توقفه اسبوعين او 15 يوم، بعد كده ممكن تستخدمه تاني عشان تحافظ على البالانس بتاع الهرمونات وجسمك وتقلل من السايد افكت. تالت حاجه يفضل تبدا دايما باقل جرعه ممكنه، عشان زي ما قلنا ممكن جسمك يعمل عليه الرجيك رياكشن وحساسيه عاليه منه جدا، وبعد كده تشوف جسمك بالريسبونس بتاعه عامل ازاي للفات بيرنر ده، وممكن بعد كده تزود الكميه واحده واحده بالتدريج. رابع حاجه حاول يكون تركيزك برضو على التمرين وبناء العضلات. في ابحاث كتير اثبتت ان لما تكون بتتمرن هيقلل شويه من السايد افكت بتاع الفات بيرنر ويحسن النتيجه بتاعته. واخر حاجه عاوز اقولها لك، لازم تكون عارف دايما ان الفات بيرنر او اي مكمل تاني او اي ادويه هي مش حبايه سحريه هتاخدها هتحول جسمك 180 درجه. كل الحاجات دي وكل المكملات دي النتيجه بتاعتها لا تتعدى من 5 ل 10% من النتيجه الكليه اللي بتشوفها على اي حد، لكن ال 90% او ال 95% دي بتيجي من تظبيط الاكل والدايت والتمرين والنوم طبعا والريكفري المناسب. فما تنخدعش ورا الترويج الكبير اللي بيحصل على التلفزيون او على السوشيال ميديا وتيجي تجيبه على طول. لازم يكون عندك وعي وتخلي تركيزك الاكبر يكون على تظبيط الاكل والتمرين والرياضه عامه. ده افضل حل يخليك توصل للي انت عايزه بطريقه صحيه. وبكده نكون اتكلمنا عن الحلقه بتاعتنا النهارده وعن الفات بيرنر وحوارق الدهون. وما تنساش لو عجبتك الحلقه ممكن تعمل لايك وسبسكرايب وتفعل جرس التنبيه عشان يجيلك الحلقه اول ما تنزل على طول. ولو عايزين نتكلم عن مواضيع تانية معينه ممكن تكتبها في الكومنتات تحت ونجهزها ونعمل عنها حلقات كامله. وما تنساش جيت فيت وذ دكتور فيت، واستنوا الحلقات الجايه.